السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى ان شاء الله نلقاكم في احسن وقت، احسن ظروف. اليوم غندير واحد شوية واحد الكيك ان شاء الله اللي غادي نديرها في هذا ال moule اللي شديتو موليتو بالزبده هكا مزيان، وغادي نخليه يشد راسو. غنحطو في الثلاجة بيد ما نكمل، نحطو في الثلاجة ديالي. بسم الله علينا. وانا غادي نبدا في المقادير. شوية الملحة، واحد رشه الملحة ان شاء الله. بسم الله. مقادير هادو الكيك ديالي. بسم الله، توكلنا على الله. نحيد هاد الملحة نمشي نهرسها. بسم الله. ندير بيضة هنايا اللي هرستها هنايا. بسم الله. غنجيب الثانية. هنا عندي بيض شوية كبير، الحمد لله رجع البيض شوية كبير، اللهم لك الحمد. ما بقاش داك البيض اللي داير كي بحال ديال الحمام. اللهم لك الحمد، الله يقوي لينا خير، الله يرحم سيدي ربي يشوف من حالنا. عندي هنا كاس ديال السكر سنيده وكملت بالسكر glacé. نطرب كلشي ان شاء الله في الطراب ديالي. ندير شي شوية la vanille، ما تنكثرش انا la vanille، تندير شوية غير على زفوريه البيض، ما عنديش انا معاه بزاف. عندي هنا واحد كاس ديال دانون ديال البنان، تنعرفوا الشوكولاط تيتوالم هو والبنان ان شاء الله. ندير كلشي ان شاء الله في الطراب وغادي نطربو. وعندي هنا نص كاس ديال الزيت، عندي جوج خمارات، عندي جوج كيسان ديال الطحين تنشوف شحال تخليها. وغادي ما ننساش واحد معلقه صغيرة، جوج معلقه صغيرة ديال نيسكافيه تتوالم لينا مع هاد القهوة مع هاد الكاطو، تتعطي فيه واحد النسمه زوينة. نتلاقى بكم اللي نطرب هادشي باش ما نشطكم بالطراب. الخليط ديالي تبارك الله هو نجح، طلع من داكشي الخارج كيف بغيتو ان شاء الله. غادي نجيب الطحين ونبدا نلوح وغادي نحركيه بالفرشيطه هي باغا اللي غادي تسهل عليا القضية هنايا مع الحك ضيق شوية. خصنا نخدمو باش ما كان ما نكونوش ديما نقلبو غير على راه عندي الماكينة ولا. المهم الانسان يعرف كيف يسير راسو. هادشي علاش اما راه كلشي كاين الحمد لله في الدار. هكا الفرشيطه نتحكموا فيها بحال درت الطراب هانتوما. وبالعكس عاون البيض باش تيطلع ليا مزيان. نجيب انا الكاكاو ديالي اللي هو غربلته قبل باش ما يتكور ليا، نعاود ندخلو في الخليط مزيان. ندير الخمارات بجوج. وما نساوش الا بغينا نديرو الشوكولاط بين راه شي شوية هو قاصح، راه تيخلي لينا الخليط ديالنا قاصح. نحاولوا مع الدقيق. انا عبرت هنا جوج كيسان، ولكن راه ما درت شي حاجة اللي غادي يدير لي هذوك جوج كيسان ديال الطحين. غنجيب شوية الخل والمول ديالي نحضرو هنايا وشد راسو. ندير واحد تقريبا معلقه الخل، تقريبا معلقه هكاك. غادي نزيد شي حاجة قليله الطحين، ما هزاش ليا جوج كيسان. انا بغيت ندخل جوج كيسان خصني نزيد الماء. انا ما غاديش ندير الماء، بغيتو هكا مقوم بالحليب بضامون صافي. نديرو فيه 8، تكتب لينا 8 مداده ما تتنزلش. اذا تخلي انا كاس ونص ديال الطحين. هادشي اللي كاين. بحال قلنا درنا جوج كيسان على ود كاكاو، راه عندي انا فيه تقريبا نص كاس. انا بيتا شي شوية مغليه بالكاكاو. بسم الله تبارك الله. نشوف شوية ديال الطحين، شوية شي حاجة قليله وما تيلصقلياش، ولكن ندير الاحتياط. ندير الاحتياط، ما كاين بس. تبارك الله الخليط راه طلع معتبر. بسم الله. نخبر هكا. كاينين البلاصة اللي ما وصلهاش الشوكولاط كلها، ويني ما كاين مشكل، غادي تجيني بحال شكل الرخام. ال moule ديالي نضرب به هكا باش كل القطعات يخرجوا منهم الهواء. هذا هو هذه الطريقة. دابا الفران انا شعلته، غنرميها نحشيها الفران ان شاء الله، نتلاقاو الا طابت. بسم الله. الكيكه ديالي تبارك الله وما شاء الله جات معتبره. تنحطوها على الشبيكه هكا، انا غادي نقلبها. المهم غنشوفها واش طابت كيف ما قلنا. تنقى الكيكه ديالتنا طابت الحمد لله والشكر لله. ها انتم نقلبها مزيان من كل جهة والطريق. هي راه جات تبارك الله ما شاء الله. بسم الله. غنخليها شي شوية تلقى ال moule وغادي نقلبوها فوق، نقلبها في ال moule ديالي. بسم الله باش تبرد. تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. نخليها تبرد بيد ما نوجد ليها ان شاء الله la crème ديالها. la crème ديالها غندير لها الكاناج ديال الشوكولاط وغادي تجي ان شاء الله كيف ما بغيتها. نخليها تبرد على ما نصليها ان شاء الله اللهم بارك. هكا نخليوها نوجدوا ليها la crème ديالها وغادي نسقيها به ان شاء الله يا ربي امين. راه جات تبارك الله اللهم بارك. جوج بيضات تبارك الله عطاو الخير والخمير. وديك الساعة اللي باغي يقطع ديك البركة اللي بغا غادي نعاود نقطع بحال الدراري يبداو يهزوا الطريف ديالها الا بغا يخرجوا للمدرسة ولا الا بغا ينعسوا. دابا تيجيو مساكن ما تيبغوا كاع يتعشاو، تيديروا داك ال goûter تيوليو مساكن يتعفوا من العشاء، ما باقيش تيبغيو يتعشاو. هادشي اللي تيديروا ليا ما تيبغوش ليا حتى انا باقي يتعشاو. هي مفشات تبارك الله ما هوياش هو منها. ها نتوما تبارك الله. عندي ولد بيا انا ان شاء الله حتى هو تيبي يهز داك الطريف الا بغا يخرج، الله ينفعو يا ربي امين. نصايب الكاناج ونتلاقاو بها. بسم الله. الكيكه ديالي بعد لا بردات الكاناج هو وجدتو، سمحوا لي ما وجدتوش معكم. درت الحليب وشوية ديال واحد المعلقة صغيرة د مايزينا وباقي الشوكولا، ودرت فيه poudre اللوز هو اللي غادي يبان لكم هكا. دابا ندير البودر من الفوق، ها هو غادي نخوي هكا فوق المعلقة ونغاديها بشوية باش ما تحفرليش الكيكه ديالي. هكا نعمر الجناب، نعمر الوسط، تيجي فيها داك poudre d'amande تيجي غزال يا ربي مولاي. نتمنى تبان لكم ان شاء الله. هكا وما دهنت ليهاش انا كاع جنابها ما والو، نقدر ندهن لهم كاع شوية. ها خا التليفون عندنا بخير الحمد لله. نقدر ندير بحال هكا دابا وندهن واحد شوية جنيبات. شوية غير باش يشدوا ليا داك poudre d'amande اللي غادي ندير من الجناب هكا شوية. بودره اللوز، سمحوا لي، بودره اللوز اللي بغيت نقول، ربي تسمح ليا، غادي يسمحوا لي المشاهدين ديالي. نجيب انا بودره اللوز، نجيب شوية هكا تتجي معتبره. بودره اللوز بالنسبة اللي ما عندوش السنين راه نقدروا نديرو، عندي انايا موجودة، واللي ما عندوش مسكين يقدر يطحن اللوز ويغربلو. راه تتعرفوا الناس مساكن اللي كبار تيبغيو حتى هما ياكلوا، حتى هما ما نحرموهم من حتى شي حاجة، هكا نعطيهم حقهم ونعطيهم وقتهم. واللي عنده شي الله يخليه ليه. تيتفرجوا فيا جيراني، عندهم الناس كبار وعندهم كل شيء، الحمد لله والشكر لله، حنا حباب وخوت. ها هما والمتتبعين ديالي، جزاكم الله بخير، جزاكم الله خير الجزاء. التسويق على الديكور غير باش الوليدات تيزعموا حتى حنا راه حنا ما تنكرهوش الا شفنا شي حاجة. الخطة ديالي ملي تبرد عاد غادي نقطعها ان شاء الله يا ربي امين. نتمنى تعجبكم كاملين، نتمنى ترضي من جميع الاذواق. غادي نستنقيوها تتبقى عندنا تبارك الله. انا ما قدمتهاش دابا في الطبق، لكن هذا هو نهاية الفيديو ديالي. نتمنى نلقاكم في فيديو اخر ان شاء الله بالصحة والهنا والتيسير ورزق الكثير يا ربي امين، وراحة البال هي كل شيء. نتمنى من اي وحده فينا الله يعطينا ويعطيكم راحة البال، ما يديهاش بنادم حتى في شي حد. تنتمنى من سيدي ربي الله يعطينا وياكم راحة البال، ونخليو كل الامور تمشي بخير ونتفايلوا بالخير، وديما غادي يكون الخير. وتمنيت لكم الهنا والتيسير والسلامة، والسلام عليكم يا عز المتتبعين ديالي. جزاكم الله بخير كاع اللي درتو في حقي، جزاكم الله بخير، والسلام عليكم.